بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من بعث رحمة العالمين. في ضيافتنا الشيخ أبو فايز الدبع، هذا مشايخ من قبيلة خولان. هذه القبيلة فيها العلماء والدعاة والمصلحين والشجعان والأبطال من أهل السنة والجماعة، وهو شاعر فحل. جاء إلى الملك سلمان أبان كان أميرا للرياض، وقدم خطابه يريد العلاج. أصابه مرض ما وجد علاج في اليمن، وجاء إلى المملكة بلد الخير وبلد التوحيد وبلد العطاء والبذل، فجزاه الله خير. الملك سلمان أمر له بالعلاج فشفاه الله، وكتب قصيدة بالملك سلمان. تفضل يا أبو فايز. تفضل عليك بالعافية. أقول دعيت ربي صاحب المن والجود يلطف بنا برحمته واقتداره، وحمد سهران والعالم رقود من ما بحالي قطعمت المرارة، والهاج سقبل جاب لي قول مجهود، وانا الحالي فوق سطح العمارة. لا عند ابو سلطان عاني ومقصود، قال المثر والحليم الإشارة. فيني وجع ما زال في الجسم موجود، هذا سبب ما جابني للزيارة، واليوم جيتك يا سند كل مبعود. من بعد ما الدكتور طلع قراره، سلمان يا راعي المروات واليود، عطفك علينا يا أمير الإمارة. جميلكم والخير ما هو بمحدود، وأبوك ما قدم ضيف اعتذاره. عبد العزيز اللي بذل كل مجهود في عزة الشعب الأبي والحضارة، تاريخها أبيض بعد قحطان بن هود، والله والشعب العظيم استخاره. حكم وقام العدل الآن موجود، وحماية الدين الحنيف افتخاره. ومن حجيج البيت لا جاته وفود، قبل الدول تفعل تبادل تجارة، وكانت عراقات العرب باب مسدود، حتى طلب من كل دولة سفارة. مرحوم من خلف ميامين وأسود، هم أهلها ورجالها والمنارة. هم العرب لا رايهم ظل مفقود، ما تم للصف العريق انتصاره. عاشوا أهل العوجة سلا كل مجهود، دوما من تحاصر يفكوا حصاره. بم ولا تحصى وقوات وجنود، ما يحسبون التضحية والخسارة. تمت عفوا من قصور وتزيود، وختمت وعز الكلام اختصاره. صليت ما ينطق وما ينبت العود، على شفيع الخلق من حوم ناره وسلامتكم. صلى الله عليه وسلم. صح لسانك ابو فايز.